السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم سجاد المدريدي. طبعا مصطفى اكس جيمر، شلونك شباب؟ طبعا شباب، طبعا شو اسمه، طبعا تأخرت عليكم بالفيديو ها. طبعا هاي المرة ما حاتأخر، يوميا راح انشر مقطع. طبعا شباب صارت ظروف وهاي فداني ما انشر مقاطع يومية، فدس راح اقوم انشر مقاطع يومية. طبعا اليوم ويانا مصطفى اكس جيمر. وشباب اليوم جايب لكم سجاد، نزلت ثاني map، قلت له سجاد تعال خل نصور، قال لي يلا. فهاي هذه مابات راح تكون سلسلة اساسية بقناة سجاد. طبعا هسه شباب، طبعا حناخذ زورق وهو ياخذ لون وانا اخذ لون ونتسابق. زورق ما شاء الله على الفصحى مالتك، ما شاء الله. يلا اوقف. بس لا مسحت الفيديو. اي مسحة. طبعا شباب هسه حضرنا احنا الزوارق، وهو طبعا حيحضر الزورق مالته. انا حضرته. حضرته؟ يلا 3. طبعا هسه دقيقة بس خلي يعدل مالتي هذا. يلا طبعا بس ثانية، بس ثانية. يلا 1 2 3. لا لا بس لا اضرب. yes. لا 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 تسبقني، سبقتني. هلا انا. yes. لا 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 لا. yes. yes. لا لا. شوف طبعا مش راح اسبقه. لا لا بابا انا محترف، صار لي ساعة العب ال map، خرب ليسك. محترف والله، محترف. اوه بعد الزحليقان. يلا يلا يلا. اوه بس لا. اوه سبقني سبقني. ما قلت لك بابا انا بالصوف. الله عبرت. مصطوف. شلون؟ لا وقعت. صدق؟ والله. هلا انا عاد من فوق راح اجي، عادي هم من جواك طريقي. انا جيت من فوق. وينك؟ وقعت؟ لا. وينك انت؟ قول والله ما وقعت، بس شوي انتظر ثانية، بس ثانية. لا لا مصطفى لا حيسبقني. شو اكيد انت ماخذ شو اسمه متعلم على السفر، بس شوي انتظرني. لا اصلا انا ما اعرف اسوق بالهذا. لا السفينة. اني هم. وينك؟ بس لو mode الاحصنة، سباق الاحصنة كان احسن. يلا يلا يلا. وين يلا كمل يلا. والله خرب ديسك، عبالي قاعد تمشي بدون ما القارب. اقول هذا شبيه هذا قاعد يمشي على المي. اي اقدر بس انا ما اريد اغش. هاي شنو؟ ما ادري. ها هنا اكو مشكلة بال map، ما ادري شلون. هاي هنا اكسر قاربك. لا وقعت. لا اكسر قاربك وخذه وياك. وقعت. راح اكسر لك مالتك. اوقف. لا ما يجي، متى يجي؟ بس راح اجيب لك اياه. اوقف سجاد انتظر. لا راح اوقع. لا مو وقعت. يلا يلا افتح. خرب ليس. افتح يا سمسم بابك نحمل اطفال. يلا خرب ليس. يلا يلا وينك؟ اسف. مالتي الاخضر، مالتي الاخضر. يلا يلا. الله يقضيها مشي شنو؟ لا لا مو صباحي. كذي وين مالتك؟ بس لا وقع. الاخضر الاخضر الاخضر. بس لا وقع، بس لا وقع، بس لا وقع. تخيل لو وقع. يلا يلا بس. يلا راح اكسر، راح اكسر، انكسر انكسر. بس الطبيعة. يلا نزل لك، نزل لك. ما نزل. ده لون ازرق ولا شنو؟ اخضر. صدق؟ انا كسرته بالازرق. لا حاطه بمالته. بس خل اطوف، بس خل اطوف بس شوية. وينك؟ مسامحة مسامحة. لا وينك سجاد؟ بس مالتي القارب ما ادري وين هي راتني. شمرته، شمرته بالماي. وينه؟ والله ماكو. وين شمرته بالماي؟ وينه؟ ما شمرته. وينه؟ تعال وين انت شمرته؟ دور عليه. ضاع. دور عليه. بس لا ضاع. بس لا ضاع. المفروض تكسر. بس لا ضاع. بس لا ضاع. وينه وينه؟ عندي فكرة، اقتلني وانا حعيد من يمي. وتنتظرني. ليش ما اسبقك واروح؟ لا انا حقضيها شو اسمه امشي. يلا امشي سباحي انا ما دقيقة بس خليني اعبر. لا لا هاي صارت مسابقة. يلا يلا سباق. انا راح اروح سباح. يلا 1 2 3. شنو ما يمكن هو يريدنا سباحي. اي والله يمكن هو يريدنا سباحي هالمرة. ايه هو. اقول القارب ما قاعد يفلت. يلا يلا امشي. يلا سباق سباق السباحي. وينك؟ وينك؟ يلا 1 2 3. سباق السباحي انت سباق السباحي. شنو هاي؟ يمكن يفوز. قضينا سباحي شباب. المهم من نشوف من حيفوز. انتظرك؟ انتظرك. لا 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 لا. يا اخي الشخص والله انتظرتك. الله، باع المزلقان، وي طجار. بون. والله صعدت، اصعد فوق يلا. النار، راح يلا. اعبر يلا. عليه. يلا يلا. لا. يلا. ما اقدر، حرامات. ايش تعبر علي على مود القبل طيب. الله، والله انا غشيت. أعطيك. مع سجاد، وين رحت؟ وين وين؟ إيه، لا حرامات، صعدت فوق. وينك انت؟ انا مقدم عليك لو انت؟ انت خرب ليسك، لا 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 لا، فلت فلت فلت، دب دب دب، يلا يلا، عشان قلت لك لاعبي من هسه، قلت ايه لك. هاي الدويرة. أسرع. بالزيقانة باع سجاد، وي وي، بالزيقانة الدويراني هاي. هاي حفوز، هاي. انا فزت، انا سبقتك اصلا. وينك انت؟ هاي انت بعدك ما واصل الزيقة، ذاك انت خرب ليسك، لا، عبرك. لا، ذاك. عبرك. الفوز ذاك، الفوز ذاك، الفوز ذاك. عبرك انا لو انت عبرني؟ انا عبرتك بابا. قول والله، انتظرني انتظرني، والله انا ولا ادري. شنو؟ انتظرني. يلا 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 يلا. انتظرني. يلا يلا يلا، راح افوز راح افوز راح افوز، وينك؟ بقولك والله. عيب والله، انت قدامي، خرب ليسك. والله بغيت يعني لي ورا، بس انت ما انت بديت وقفت لي. قبلي، ما يصير. لا والله نفس الشيء، قلت لك واحد اثنين ثلاثة، احس ان انت كنت اكثر بالقارب، مني. أنا كنت بس بالقارب. قلت يلا، والمهم خلي لا، انا افوز وانت اني. خلاص، لا لا، تعال اليوم انتقم. يلا نعبر نعبر ان شاء الله. اليوم انتقم. وفزنا. إيه. وفزت. تعال تعال تعال، فوز، تعال فوز، بعد فوز، بعد فوز. خلف الكواليس، يلا خلف الكواليس. تعال بعد فوز. لا مو صح. بعد فوز، بعد فوز. تعال بس خلي ما تشكل هيك. طيب، مصطفى طيب، كافي. طيب. طيرتك، إيه، طيب. مصطفى كافي. طبعا يلا شباب، خلصنا السيرفر، يلا bye.